تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. مش عارف مش هنعرف نمشي. حصل انا في الدرس. استنى جايه كرباها. قلعتها التيشيرت يعني الشوارع. بص شوفوا بتعدي ميه كده. ميه مغيه من الصبح. ايه بقى بتشتيها ماما اللي واخدة سنين بره. لو انت مشتري حاجة او كده ده سيول ورعد يا عم، سيول يعني انت مش متخيل. السيول ايه؟ مش باينه يا محمد. مش باينه قوي. بص هي باينه على السور. حط الكاميرا على السور هنا. الشارع مش مبلولة؟ وهدور لك على هتمطر عنك. ده ايه ده؟ ايه ده؟ انت جيت في الاواخر بقى. هات هنا كده. ركز على العربية. لا دي فعلا سيول. الحمر. هي فعلا سيول. سيول انت فين يا حبيبي؟ هم قالوا بس مش الطريقه دي. اهي في الارض. الارض بس هتقولي مش باينة كده. تعالى عند كل الجلاء يا عم. روح طالع فين يا ابني؟ السادس 603. اطلع. نشف في دماغك ليه؟ يا ابني. مش جايب فوطة؟ على كوبري الجلاء. احنا ينفع نخش له كده من تحت كوبري من ناحيه الجلاء. ده سامع صوت البرق. تفضل كده طول الليل على فكره. ده رعد مش برق. تفضل كده طول الليل. انت نايم كده ليه يا عم؟ والله. بالعيله ولا؟ يلا خلاص احنا كده مش مشكله سد النهضه خلاص. كده الحل الموضوع اهو. بص الميه نازله اهي. الميه بتجري. لما انت ما تعرفوش ان البارون باشا بتاعت البارون باشا خالص. طبعا. البارون باشا هو احد مؤسس مصر الجديده. ماشي؟ مؤسس مصر الجديده دي، ومصر الجديده دي اساسا كانت بلد. مؤسسها انها كانت نظام ليه؟ لو خدت بالك كده في كل الشوارع. ايوه ميه. كان المفروض اقصد ده نظام اكتر من موضوع عشان خير ربنا خير ايه شايف خناقه يعني نطره؟ لا والله اكتر من 10 سنين ما شفتش نطره بالطريقه دي. ده ايه ده؟ هو احنا لسه دخلنا في الشتاء؟ ده اول مطره في السنه دي تحصل كده. بقول لك 10 سنين ما شفتش العباسيه. ما بتمطرش بالعباسيه. ما بتمطرش بالعباسيه. يا نهار ابيض. بنذكر ايه؟ قول يا رب عشان يعرفوا ولاد الكلب مهما يعملوا احنا في امان. الحمد لله. احنا في امان. والله الحمد لله. شايف الرعد والبرق عاملين ازاي؟ ده بقى الرعد والبرق ده ان سحابه سخنه وسحابه بارده ويعملوا كده. سحابه سخنه وسحابه بارده. ماشي كوبايه ميه جنبيهم بقى. هو صحيح. ها؟ بتزيد ما بتقلش. لا بتزيد. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. بص الماء عماله تجري.
ده بص الشارع بقى اقول لك ايه، عامل زي الترعه. ده ما فيش مكان بقى دلوقتي، كانت الاول الارض باينه كده. يا نهار ابيض، اللهم صل على النبي. هنا بقى شوف الماء عامله ازاي. اتفرج بقى على ميدان اسماعيليه ماشي، والبتاع الارض اللي بيعملوها، الطريق اللي بيعملوه الجديد ده كله. ده زمانه بقت ترعه ترعه. كل المايه ده هتتقلب فيها. مغامره تستاهل. خلي بالك بس التليفون ماشي، التليفون انتوا مش شايفين الميه تحت عامله ازاي؟ ايوه ما هي في الارض. ده عامله زي النهر بره. شوف لنا كيس بلاستيك بقى، هات كيس بلاستيك. المالك ها؟ لا حلو والله المطر. البيوت اللي بتنزل، البيوت اللي قدامنا لا منظر الماء في الشارع بتجري جري فظيع. لا ده الميه جامده قوي. الميه شغاله بقالها اكتر من 10 دقايق. ده هيعمل بركه تحت في الجراج. انا شغال في موتور، بس الموتور ايه ده البلعات هتتسد. ده بص الميه الجراج غرق. انا كمان سحبت الميه. ما دي عربيه دي بس انا لو حبيت اطلع اصور هرجع اتزحلق على الميه. بص الميه نازله الجراج عامله ازاي. سامع صوت الرعد عامل ازاي. الشوارع غرقت. ايه ده؟ بسم الله.
انا عشان اخد اللقطه دي انا استحميت في الميه. انا حاسس ان الموبايل هيتحرق. ده لو استمرت ربع ساعة كمان انتوا مش هتعرفوا تخشوا الجراج. العربيات هتغرق. شوف انت البتاع. يا نهار ابيض. مشغلين مشغلين الموتور وبرضه مش ساحب. لو سمحت. فاهم؟ موتور الميه شغال وبرضه مش قادر يسحب. ما شاء الله عليك.